السلام عليكم البنات، جيسبر تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله اموركم تكون مليحه. راكم اليوم مزيانين، نهار راه شباب. البنات مشيت عند الكيني، نوريكم فين نسكن. البنات نسكن هنا. مشيت اليوم عند الكيني باسكو ظهري راه يوجعني بزاف، راه عندي لاسياتيك والطبيب ماركالي دي سيونس دو كيني. رحت عند الكيني هنا، راني غير قدام داري تاع البوس. راني طالعه لي راني طالعه اون فيت، درت لا سوربريز لبنتي اليوم. كومونديت لها هذه 48 heures سون بورتابل sur internet. il y avait le Black Friday. هي وراني ماشي نشوفه الا جابوهولي ولا لا. بنات راني درت لا فيديو ان بو فلوتي، خاطرش ما نبغيش نفيلمي الناس وهذا، بتات سي انتردي مانيش عارفه. الوغ جيم با فيلمي لي جون هذا، على بيها درت هكا ان بو فلو. اي فوالا. نسكن راني ماشيه انا نسكن في مجية سانت مارت، راني ماشيه لسان جوزيف. سي ان بوين رولي كي تكوموندي en fait quand tu fais ta commande et tout. يزيفطولك باللي صاي tu payes par carte bleue. يزيفطولك باللي سي بون راكي شريتيه، ويقولولك ها فاين عندك لو بوين رولي، فاين قريبه لدارك. انا بون صافي 2 ولا 3 زاغي على داري، هذا ما كان. فوالا هنا راني ماشيه نجيب نشوف الا جاني، باسكو جاني لو بروميير ميساج وما فهمتش هذاك لو بروميير ميساج en fait comme quoi il est en train d'être livré. mais انا حسبت s'il est arrivé. حتى من الحانوت قال لي لا، tu vas recevoir un deuxième message. فوالا نمشي نشوف و وراني دروك غير نحيت كامل لو سون ايتو، راني نقولكم كيش صرا باش تعرفوا. فوالا لو بروبليم كو جي يو بلي ما جانيش داك النهار، عاد الغدا جاني، عاد الغدوه جاني. Bonjour, je voudrais savoir si vous avez reçu un colis au nom de Aulia. Oui, et il faut recevoir un message pour savoir. J'ai reçu un message, alors Oui, les messages d'expédier, c'est pas qu'il est arrivé. Votre pièce d'identité. je vous donne mon permis. Oui. Comme ça, c'est réglé, tu comprends? Voilà, ce que je vous ai dit, il faut attendre qu'il soit arrivé. Ah, il est pas arrivé. Expédié. Expédié. Vous mettez. فوالا البنات، هنا راني دخلت جيت ندير لي كورس في كازينو. البنات هادو هما لي زيبينار فري. انا دي فوا نمشيهم كونجلي، بصح كي يجيبو فري نرفد باش ندير توت لا سيمين. هنا نرفد اوسي لو بوارو، نرفد اوسي مفو لي طوماط. البورطابل تاع بنتي راه عاد ما جاش، الوغ راني نرجع. رفدت لا ماش البنات، لا سالاد، لي طوماط سيريز. راني نشوف دايرين دي ريون برومو، les deux pour 11,18 € et tu as une remise de 3,80 €. En fait, ça te revient à 5 € et quelques, les bûches glacées. البنات هنا تاني كاينه نوتر ريون حاطين برومو moins 68%. ما نجيش شاده بزاف باسكو صغير، نمشي للكازينو الكبير انايا. مي جو vu que c'était intéressant avec Casino Max. بنات كازينو ماكس maintenant نديري لا كارت et tu payes 10 € et tu as moins 10% tout le mois. نديرو في الديبي تاع الشهر et c'est très bien. Je l'ai fait, on va voir. Voilà, جيت للدار. راني البنات درت المسمن ملوي، درت لي كورس تاعي. البنات شفت هذا لي بات لي باريلا فريزي هكذا، سي دي سباغيتي فريزي. عجبني، جامي سييته، قلت نسيه بور لا بروميير فوا. جو في voir.
راني شريت لي زيبينار تاوعي. ولادي بغاو وراجلي اوسي بغاو لي بات كيما اللي كليتهم في فالبيانو. حتى اختي في البلاد قالت لي ديريهولي باش نشوف باش ندير كيفاه اوسي. الوغ شريت هاد الصوالح باش ندير لي بات كوم فالبيانو افيك دو سومون او ميم طون. En même temps راهي le pétrin يدور. جبت لا كريم فريش، جبت لا كريم فريش تاعي. ما خاصنيش الصوالح بزاف. راني درت دي كورس لا سالاد لا ماش à 0,99%. الشوفان البنات، لو فرomage، les boissons j'ai acheté. Voilà, هادو هما لي كورس. لا فارين aussi. J'ai une barre de cake تاينيك tout prête. شوفوا الدراري كيقعدوا في الدار الفتات هادي اليوم اللي نقعد فيه يفو فيغ تو. البنات درت الثوم تتقلى مع زيت الزيتون وغسلت لي زيبينار مغسولين مي فيا مرض تاع الغسيل. درت البصل، قليت البصل مع الثوم. ابخي ندير لو صومون. هنا راني درت لي بات تاوعي. لي بات ديريهم غير الدنتي الدنتي مسلوق غير شويه. ماشي مسلوق بزاف. حنا كان اللي يبغي البات حتى يتعجن، انا ما نبغيش حتى يتعجن. البنات هنا نغسل في الصومون مي فيا طبيعه نشم مانيش عارف نشم ونعاود نشم ونعاود. ميم حاجه نكون عاده كي شريتها نقعد نشم فيها ونعاود مانيش عارف طبيعه كي دايره. هنا لو صومون تاعي درت غير النص، غير انا وراجلي اليوم نفطرو. الدراري حتى العشيه يجيو بصح العشيه نعاود ندير لهم من كريم باش ياكلوه تو فخي. سلقت كامل الباط مي ندير ناكلو غير شويه انا وراجلي ولا غسل ولادي في الليل. فوالا الصومون بالخف يطيب البنات. ما خاصكمش تقليوها بزاف. انا درت الزيت بزاف غادي ننقص في الاول ندير حتى كي دير الغاز النار فوق ديري الزيت عاد تبان لي بلي بزاف. درت لا كريم ليكيد نديري غير لو سال و الاخر نسيت كيش يقولوا له لو فوالا نتفكر. نوا دو ميسكاد البنات غير حكوه نديروه. دروك ندير غير دي طوماط سوريز و لي زيبينار تاوعي اون برانش. هذا ما كان. فوالا هذه هي فطورنا. البنات غير بغيت نقولكم على البورطابل سي تري انتريسون. راني رفدته سور بلاك فرايدي 101 € البورطابل يدير. مي يردولك 100 € au bout de 5 mois. ça veut dire البورطابل تخلص غير 1 €. هادو صحاب لابونمون نوفو ابونمون. انا بنتي حليت لها نوفو ابونمون. يعطيوك un nouveau numéro de téléphone, carte SIM, كلشي. tu payes 28 € par mois l'abonnement. c'est très intéressant surtout هذا l'iPhone XR il est à 700 et quelques je crois. ouais il est à 700 et quelques. ما اديتش نشريه لها كنت ما دوموندي نقول لكم الصراحه 700 et quelques راه شهريه. قلت لها نو ايتو جيبي لي بون نوت وهذا. هي كي شتها باللي داروا فيه لا برومو راني عاده ما شفتش البولتان تاعها. راني بون تبعتها شويه توري لي نوت تاعها. راني نشوف شويه راها خدامه زعما راه توري لي. حنت يديها نشوفوا ولادي يخدموا لو بروميير لو دوزيام تريمستر الثالث يعميوها. هي فوالا شريته لها باسكو هاد لوكازيون بلاك فرايدي ولا لا فين دلاني. هذه هي لوكازيون تاعها باش يديروا لي بروموسيون. البنات هاو درت لي زيبينار فري و دروك نرمي لي زيبينار بالخف يطيب البنات ماشي حد تحريكه 2 3 صايره طايب. ما انا ماشي مليح طيبوا الخضره بزاف
وكي طيب الخضرة بزاف تجي ما يجي اوكان كوع، حتى لي فيتامين تاوعه يمشي، كلشي يمشي. الوغ يفودغي ميو غير يدوب صايي طاب. اي لي زيبينار كيما قلت لكم سي سابانيغ، سابانيغ جاغي نهضرها هكا جو سي با. اي فوالا يدوب صايي، ما تكثرولهش في الطياب. ديجا حتى الصومة ما كثرتهاش الطياب، لا فيغيتي طيبته في الساع، يطيب في الساعة ولا يباط راه عاد ينصلق، وهو راه صاي لاصوص تاعي طابت. البنات هي نورمالمون نزيد نطيب لي بات مع لاصوص في المقلة. انا قلت راجل راه جاي قعدت نخفف في الساع في الساع، هي قلت معليش. هو عاود بطا عليا باش جا فطر. وجدت غطيت كل شيء فوالا. واحد سيميو واحد يوجد كل شيء على بكري هكذا. راه 1:30 راحني عاد ما فطرتش، راني نرجع فيه. لي مورسو د صومون انا ندير له غير انا لي بات لا فيغيتي نبغيهم بلي كروفات. لو صومون ماشي عزيز عليا بزاف، هو عزيز عليه. درته له بالصومون فوالا. درت une salade tomate, avocat, oignon. ما درتش لا فينيغريت، درت غير لا فينيغريت هذيك تاع القرعه اللي راكم شفتوها معايا، راني درتها معاكم. لا بوتاي تاع لا فينيغريت تاع كي اسمه تاع اكسيون فوالا. نعاود نولي لكم البنات تشوفوا واش درت صابخي. البنات غير بغيت نقول لكم البورطابل الاخر اللي شريته لبنتي، ايفون 6 شريته لها. ما قعد لهاش بزاف مسكينه، سيتي سون انيفرسير. كان عطاوها اون انفلوب وباش قالت لك والو خاصني نمشي نشريه من الكترو ديبو. مشينا الالكترو ديبو رفدته لها كلشي، ما بغاش تخسر لها. كي خسر لها دفعته يتعدل. قالوا لي جيبي لنا لي بابي تاع التشيكي ولا غارونتي باتاتي باتاتا. ديت لهم كلشي باش يشوفوا الا 20 جوغ ردوا عليا لا ريبونس ما يتعدلش. قلت لهم علاش ما تعدلوش؟ قال لك على خاطرش كانت دائما ديره في لابوش تاعها. لابوش تاعها والله البنات كنوريه لكم ما راحش عندي تنخلعوا. il a pris la forme de sa fesse. الوغ كي جاو يعدلوه قالك لا ما مهرس ما والو، غير لي تي كوربي ما تنخلعو كيش ولا عواج. هي قالك نو، قالك ما نفدوهولكش غارونتي وكلشي. عليها البنات نوصيكم اللي تبغي تشري بورطابل ما تشريهش غير كونديسيوني بلي عدلوه وعاودوا باعوه. كي عاودوا باعوه قالتلك والو نشري انا هذاك نعم رخيص وراهم قاع يشريوه. وقلت لها شريه من بولانجي لا فيغيتي لي غارونتي عندهم ملاح. وهي قالت لك لا انا نشريه كانت مقلقه. الوغ قالت لك لا ديني نشريه. ديتها هاودا ما قعد لهاش حتى شهر ونص وما بغاوش يسقموهولي. عليها دروك حلفت ونشري جديد وما نشريش. وخطيكم ما الكترو ديبو ميم حاجه جديده شريو حاجه اللي ماشي رخيصه. كيما هاوك شريت الماشينه تاع بانيني صدقت لي، شريت ميكرووند صدق لي، مي هكا حاجه تاع تليفون غير كونديسيوني لا حاجه اخرى. والله البنات شتو هاد الحديده اللي راني نغسل فيها دروك هكذاك التليفون ولا كي ها فوالا ولا هكذا داير كيما هكذا. كي حطوه قالك لا ما نعدلوش ما عرفتش مخسر. هي خسراته وهي قلت لهم هي صح يا سيدي كاع راني معاكم. مي من النهار الاول كانت كي تيليشارجي شي حاجه يبلوكي ويعاود يتمشى كيما يقول له راسه يدير. عليها راني نقول لكم البنات اللي تشري ما تشريش حاجه كبيره من الكترو ديبو، حاجه غاليه ما تشوفهاش من الكترو ديبو. شريها او جديده او دون دي ماغازان ريكونديسيوني مي ماغازان ملاح اللي تعرفي يردولك فوالا.
فوالا البنات، بون ابيتي. Je te rajoute. تعرفش قاعد تقول لا. هاي القرش البنات، هاي القرش هاي يدير هكا. واش باغي يهضر هكا نعاود ندير كي نطلق الكاميرا نطلق حلقي تسكت. بون ابيتي البنات، ا توتالور. فوالا البنات، انا نبدا بالبلا برينسيبال نكملها بلا سالاد. نقول لكم ميرسي بوكو. ديروا لي لايك الى عجبتكم لا فيديو، ليسي موا دي ميساج. بالسلامه عليكم ونهاركم مبروك، وما تنساونيش.